كيم فرسا رفت برحمتان وفتي قرقرسا واللنا كل أرجو مساكسا بتامير قلالي والملا فكسا الربنا تيسي أموت الركسا شيطان انسجني أنسو متنديسا يا رب الجو مكيكسا gargaarsa nuu ta'e tika keetiin arragee yaa rabbi alhamdulillahi mootii qindiin qabne ilaahi tokkicha isa beekuun duniyaa akhiraa namaa tolcha dhagaa bulaa koo gabricha sirraan salaamtaa kiyya sinin jecha sinirraa jiraatu nageenyi goofticha يا أمة ربي تقوم سومني أرجو مساك يسا والاتنان ارقم رامتا كان هردفن نقاف رام النساء كان جدن ساني الراجلات كان وللراجن عليف صحابا ساني تابيت تنفن هردفتو تمر رحمة بوفن نجينا كيدو من قمنا مؤمن توتا ونقال نوغي تكا كيدين الرقيني يا رب الحمد